لا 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 لا. ليك ليك الاحتراف. لا الفخ لسه هنيك، الفخ لساته هنيك. لا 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 لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيناكم بمقطع جديد، مقطعنا اليوم عن الجدة جراني. يا جماعة هاي أول مرة بلعب لعبة الجدة جراني على ال PC، لهيك لا تواخذوني على حركات المحترفين اللي حسويها. يلا بنلعبها easy يا جماعة زي ما بتشوفون. يلا continue. اللي مو مشترك اتمنى يشترك، ولا تنسوا تضعوا ال like على المقطع يا جماعة عشان أعرف إذا عجبكم المقطع. يلا شكلنا في غابة، ما في شيء صاير. أوه! والله ما في شيء. دقيقة بس ارفع الصوت عشان نشوف اذا بنخاف في الصوت العالي او لا. يلا اليوم الاول. يلا ليش المكان مظلم؟ كأنه مظلم شوي. دقيقة بس. يلا بناخذ هاي، يمكن نستعملها كسلاح. يا جماعة يلي بعرفه انه جراني ذي بتسمع الصوت يا جماعة. لا لا في صوت. لا يلا هيك هيك، يلا بتخبى. يلا اجت اجت. يلا ايش عم بتسوي؟ يلا تركينا نشوف شغلنا. يلا بس اذهبي. يا جماعة هي مرة بطيئة. يلا ونذهب من هنا. يلا كيف بسوي هيك يا جماعة؟ كيف كيف يلا شكلها ما سمعتنا. يلا في صوت. لا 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 جبنا العيد. يلا هيك هيك. شو الصوت؟ يلا بنفتح هذا الباب. في شيء؟ لا ايش ذا؟ والله شكلها هنا، شكلها هنا يا جماعة، شكلها طلعت. يلا هيك. لا لا في فخ في فخ في فخ. طب بس نحتاج مفتاح. الله لا يوفقها، الله لا يوفقها يا اخي. ايش ذي الحيطة؟ لا لا يومي الثاني ولا ماني عامل شيء يا اخي. ايش ذا يا جماعة؟ دقيقة دقيقة بلكي نلاقي شيء هنا. يلا في شيء. دقيقة كيف باخذه؟ يلا كيف باخذ؟ يا لا لا مو شيء، شكلها كتابة. يلا بنشوف شغلنا احنا الحين. هنا ما في شيء. يلا شكلها غبية. يلا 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 يا جماعة وين هذي؟ يلا احنا ما بنخاف شيء. يلا في مفتاح، شكله مفتاح الهروب، شكله مفتاح الباب يلي تحت يا جماعة. شكلنا بنهرب الحين. دقيقة وين هي؟ وين هذي الجدة المخبولة ذي؟ دقيقة بس بلكي نلاقي شيء هنا. يلا ما في شيء. دقيقة هي تجي هنا يا جماعة لكل احتراف. بنرمي المفتاح عشان تسمعنا وبعدين احنا بننزل. يلا وين ذي؟ اجت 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 الجدة جراني. يا اخي والله مرة غبية يا غبية. يلا شكلها ذهبت. دقيقة بس احنا. يلا شكلها ذهبت. والله شكلها وضعت فخ هنيك. لا ما في شيء هنا. يلا بنحتاج نحتاج مطرقة. آه! يا اخي ايش ذا الفخ؟ يلا اليوم الثالث. يا جماعة انا بعرف اني noob بهي اللعبة، ما بعرف اي شيء والله، بس دخلت على اللعبة بس الزبدة. المفتاح معاي صح؟ لا شكله المفتاح ذهب. يا Granny تراني ما اخافك. دقيقة بننزل. لا لا اخافك اخافك والله، اخاف اخافك. يلا بنغلق ذي. يلا السرير يا جماعة هو أأمن شيء في هاللعبة. وين هذه الغبية؟ يلا لا الباب مغلق. في كتاب هنا مدري. يا جماعة ايش ذا؟ وين بروح؟ يلا يلا يلا. لا لا يلا يلا يلا. ما شافتني صح؟ يلا ما شافتني. لا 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 لا. Damn يا جماعة اليوم الرابع. يا اخي ايش في ذي اللعبة صعبة وبس انا اللي noob يا اخي. يا اخي فخ هنا عم بشوفه. جماعة بس بدي انزل لتحت. Do you want to play hide and seek? وين هذي؟ يلا بننزل لتحت. يلا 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 بسرعة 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 بسرعة. يلا بنطلع لبرا. يلا في لا في شكله نحتاج مفتاح هنا. دقيقة بس اشوف اذا في شيء. يلا في شيء هنا. يلا شكلنا حنجيب العيد بس الزبدة. يلا بنترك ذي هنا. الزبدة ما نريدها. ما يا جماعة هذه طلعت صوت او شيء. يلا تعالي هنا. نحتاج صور شكله هيك. نحتاج هنا مفتاح، نحتاج safe key او شيء هيك. يلا تعالي يا Granny، تعالي تعالي تعالي. يلا هي مرة بطيئة. لا يا جماعة كيف؟ يلا يلا ما شافتني. يلا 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 اذهبي اذهبي اذهبي. يا جماعة ايش ذا؟ يلا لا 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 لا. ليك ليك الاحتراف. لا الفخ لسه هنيك، الفخ لسه هنيك. لا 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 الفخ فخ فخ. يلا يلا والله احتراف يا جماعة، احتراف احتراف. انا تنولدت لهي اللعبة. لا الباب شكله مغلق. يلا يلا الجدة هنيك. يا شكله جبنا العيد ما ادري ليه يا جماعة. يلا هيك يلا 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 يلا. يلا في شيء هنا يا ما ادري ايش ذا جماعة، ايش ذا؟ يلا ايش بسوي بذول؟ يلا ذي حق shotgun او شيء هيك. ذا teddy او ليش قلبي عم بينبض لما احمل ذا الدب؟ يلا ما بدي اعرف. اخي ايش فيها ذي؟ شبه عيونها حمرا. يلا شكلها بتغضب لما نحمل ذاك الدب. يلا يلا بس تطلع هي. لا لا ايش؟ لا شكله فخ، شكلها وضعت فخ. لا يا جماعة كيف بغادر ذا الفخ؟ يلا بس ننتظر. ما في شيء هنا. يلا ما ادري ايش بسوي بذي حق ال shotgun. دقيقة بس. يلا شكله في ايش ذا؟ يلا shotgun تانية، وين بوضعها بس؟ لا شكله جبنا العيد، شكله جبنا العيد ما ادري. دقيقة بس يا جماعة، ليك الحركة ذي، ليك بنرمي ذي هنا. لا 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 يا اخي، ايش ذي الحركة الوسخة ذي؟ لا اليوم الخامس. اليوم الخامس انا ماني عامل شيء العيد. والله شكلي اكبر noob بهي اللعبة، بس ما راح نستسلم، ما راح نستسلم. دقيقة بس. كل اغراضي ذهبت يا جماعة، كل اغراضي ذهبت الحين. يلا يلا، هي وراي، هي وراي، هي وراي، هي وراي، وراي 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 وراي. يلا هيك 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 يا جماعة. هي بتسمعني لما انزل في المي ذي؟ والله ما بعرف يا اخي ايش ذا المكان. الله، لا شكله المكان مغلق. يلا ال shotgun هنا. يلا بنوضع هاي هنا. دقيقة بس يا جماعة، ليك الحركة ذي مو نفس الحركة الوسخة اللي قبل، هذه حركة جديدة. دقيقة بس هي تجي. لا لا لا، لسه ما اجت، لسه ما اجت. بنعرف انها اجت لما بنشوف انها ما رجعت ذيك الشيء ذاك اللي سقط. يلا هيك ذهبت. لا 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 لا، والله غلطة، والله غلطة، والله غلطة، خلص خلص. ايش صار الحين؟ يلا شكلها حبل اعدام او شي هيك، شكله حيتم اعدامنا. والله انك مشاهبة، تحتاجين شوية فازلين حتى حنسقط من هنيك. يلا كويس. لا ايش ذا؟ تراني رجال، لا تضربيني بكف هيك يا جماعة. ايش ذا؟ والله اهانة الي ذي. الزبدة ذا كان مقطعي الاول، اول تجربة للعبة يا جماعة. لو تريدون اجزاء ثانية يعني بنحاول نختم اللعبة واشياء هيك، زر ال like موجود عشان اعرف انكم تريدون هاي اللعبة. يلا سلام، بنشوفكم في فيديو جديد.